اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وخيرا واسعا وحلالا مباركا. اللهم افتح لنا من خزائن رزقك وبركاتك وخيراتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ومن العجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء